سالي لو بال اللي بو معكم ازا من قناه ازاماتي. كما كتعرفوا من قبل كنت موعدكم باننا غادي نهضروا على عسو وبالسلام، ولكن كما كتعرفوا من بعد تاهل المغرب للربع النهائي هذه الفرحه اللي جمعت المغاربه والعرب والافارقه كلهم، جيت اليوم باش نهضر على المغرب وعلى الانجازات المغربيه. كتعتبر المملكه المغربيه ثاني اقدم مملكه من بعد مملكه بريطانيا، وبدا الحكم فيها سنه 788 ميلاديه ولم يتوقف لحد اليوم. وكتعتبر الاسره العلويه من اقدم السلالات في العالم، وكتعتبر النظام الملكي الوحيد في شمال افريقيا، ومن ضمن 3 ديال الانظمه الملكيه في افريقيا. اقدم مدينه مغربيه فهي مدينه طنجه اللي كانت 1600 سنه قبل الميلاد، وحاليا كيتواجد فيها اكبر ميناء في افريقيا، واخذت 3 جبال مغربيه اعلى قمم جبليه عربيه. المركز الاول جبل تبقال 4165 متر، وفي المركز الثاني جبل ونكريم 4089 متر، وكان في المركز الثالث جبل عياش 3747 متر. وكتعتبر سلسله جبال الاطلس بالمغرب من اكبر سلسلات جبال في شمال افريقيا، وكتعتبر جسر محمد الخامس الاكبر عربيا وافريقيا من حيث الجسور المعلقه. وكذلك كاين في الرباط اكبر مسرح في افريقيا. وكتعتبر جامعه القرويين من اقدم الجامعات في العالم، حيث تأسست سنه 877 ميلاديه، اللي كانت عباره على جامع صغير كيقراو فيه، وقامت بالتجديد ديالو فاطمه الفهريه. ومازال هذه المؤسسه كجامعه اكاديميه لحد اليوم. والشريف الإدريسي صاحب أدق خريطة رسمت في زمنه سنة 1153. والمغرب هو البلد الوحيد في شمال إفريقيا اللي ما دخلوش ليه العثمانيين. والمغرب هو البلد الوحيد اللي اعترف باستقلال الولايات المتحدة عن بريطانيا عام 1907. أول مدرسة للتعلم الرسمي العمومي بالمغرب مدرسة سيدي زيان، اللي تغير اسم ديالها الى المدرسة الاسلامية الحضارية. كيتعتبر نادي اولمبيك اسفي اول نادي كرة قدم بالمغرب اللي تأسس سنة 1921. خدا المطبخ المغربي المركز الاول عربيا وافريقيا، وخدا المركز الثاني عالميا من بعد فرنسا سنة 2012. وكتعتبر محطة نور ورزازات المغربية سابع محطة للطاقة الشمسية في العالم، واكبر مزرعة للطاقة الشمسية المركزة في العالم تم إنشاؤها في عام 2013. وتعد مزرعة رياح طرفاية ثاني أقوى منشأة لتوليد طاقة في إفريقيا. وخدت مدينة مراكش بشكل رسمي أول مدينة سياحية بالعالم سنة 2015، وتصنفت ل5 عالميا ضمن الوجهات السياحية سنة 2019، وتقدمت على مدن عالمية مثل نيويورك وموكيو. وكذلك فندق المامونيا خدا أحسن وأجمل فندق في العالم سنة 2018. في سنة 2016 خدا المغرب المرتبة الأولى عربيا وال51 عالميا ضمن أفضل الدول جالبة للاستثمارات الخارجية. في القطاع الفلاحي والزراعي خدا المركز الثالث في إنتاج التين والمركز الثالث في إنتاج الزيتون سنة 2019. واحتل المغرب في صناعة الصيدلة المرتبة الأولى عربيا والمرتبة الثانية إفريقيا سنة 2019. توجد 51 منشأة صناعية للصيدلة. المغرب فيها قطار البراق اللي هو خدا المرتبة الثانية عالميا سنة 2019 من حيث السرعة، وبلغت السرعة ديالو 320 كيلومتر في الساعة. والمغرب البلد الوحيد عربيا وافريقيا اللي كيتواجد فيه قطار بهذه السرعة. وكتعتبر المغرب اكبر مصدرين للسردين في العالم، كيمثل انتاجه ربع صادرات العالم لاخر احصائيات في 2020. سنة 2021 خدا المغرب الاول عربيا وافريقيا مع التساوي مع جنوب افريقيا في عدد الجامعات بقائمة أفضل 500 جامعة في العالم. ابن الطفيل بالقنيطرة، الحسن الثاني بالدار البيضاء، القاضي عياض في مراكش، محمد الخامس بالرباط، سيدي محمد عبد الله بفاس، والحسن الثاني بسطات. احتل المغرب المركز السادس تصنيف أكثر أسواق تجارية الإلكترونية الديناميكية على الصعيد الإفريقي، وال85 على المستوى العالمي سنة 2021. وفي مجال تجميع السيارات احتل المغرب الأول عربيا والثاني إفريقيا، بينما تكون الأولى في شمال إفريقيا في إنتاج أول سيارة كهربائية بالكامل عن طريق شركة أوبن ألمانيا سنة 2021. خدا المغرب المركز الأول عربيا وإفريقيا والمركز 15 عالميا من حيث استثمارات في صناعة الطيران سنة 2021. والمغرب أكبر مصدر لمعدن الفوسفات في العالم، ويمثل 70% من الإجمال الاحتياطي في العالم. المغرب البلد الوحيد الذي تنمو فيه شجرة الأرغان وبشكل طبيعي. تستخدم شجرة الأرغان في صناعة التجميل. يلا نهضروا على التاريخ ديال المنتخب المغربي في كأس العالم. كانت أول مشاركة للمغرب سنة 1970 لمونديال مكسيك. للأسف اللي كان المجموع ديال النقط ديالهم فقط نقطة واحدة ورجعوا في حالهم، ولكن رجع مرة أخرى وبقوة سنة 1986 في مونديال مكسيكو.
وفي هذا العام اللي كان ضربت المغرب البرتغال ب3-0، وكان مجموع النقاط ديالها 5 نقاط اللي غادي تخليها تأهل للدور الثاني. وكانت المقابله مع المانيا اللي ضربتهم في الدقائق الاخيره ب1-0 ورجوع المغرب مرة ثانية إلى الديار. ومن بعد في سنة 1994 المونديال أمريكا، وللأسف هذا العام هذا اللي كان خرج المغرب ب0 نقطة. وفي سنة 1998 مونديال فرنسا حصل المغرب على 4 ديال النقاط وللأسف ما تأهلش. وفي سنة 2018 بمونديال روسيا حصل المغرب فقط على نقطة واحدة من بعد كاع دوك المجهودات اللي دار. وفي سنة 2022 لمونديال قطر ولات المغرب فخر للعرب بحيث تعادلت مع كرواتيا وغلبات بلجيكا ب2-0 وغلبات كندا ب2-1، واصبح مجموع نقاط المغرب 7 نقاط اكثر من كرواتيا وبلجيكا وكندا. وتأهلت المغرب وكانت مواجهه ما بين المغرب واسبانيا من بعد الخوف الكبير اللي ركب المغاربه وكل العرب اللي كنا خايفين من المواجهه ديال اسبانيا. خرجت المباراه بالتعادل ومن بعد الاشواط الاضافيه خرج الماتش كذلك بالتعادل. لهذا غادي يمشيو للركلات الترجيحيه وغادي يفوز المغرب بالركلات الترجيحيه امام اسبانيا ب3-0. وللاسف هنايا غادي تكون صدمه بالنسبه لاسبانيا اللي ما غاديش يقدروا يدخلوا حتى شي هدف في شباك ديال بونو. وبعد اقصاء اسبانيا تقدرت المغرب تاهل للربع النهائي. كما كنعرفوا بان المغرب حاليا رافعه الراس ديال المغاربه وديال العرب وديال الافارقه جميعا. المغرب البلد الوحيد اللي قدر يتاهل ثاني مره الربع النهائي في المسيرة ديالو، لذلك سنقول سجل يا تاريخ فالمستحيل ليس مغربيا. ومن هذا المنبر بغيت نقول بالتوفيق للمغاربه ان شاء الله نوصلوا للنصف النهائي ونوصلوا للكاس كاع، علاش لا ان شاء الله. المهم الى عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك وسبسكرايب وكومنت وخليت لكم راحه الله. بيزو.